صلى الله تعالى وملائكته على محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما. الحمد لله والصلاة على رسول الله. وصلى الله على محمد. صلى الله تعالى وملائكته على محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما. الحمد لله والصلاة على رسول الله. وصلى الله على محمد. صلى الله تعالى وملائكته على محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما. الحمد لله والصلاة على رسول الله. وصلى الله على محمد.